السلام عليكم اخوان ورحمة الله وبركاته. اتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة وعافية. اليوم احنا عندنا فيديو راح نصور لكم اياه. هذا مكان مخصص تربية طيور الحب العصافير. فهذا مكان عندنا موجود، قدرنا انه نغلفه ونحكمه ونخلي بيه هاي العصافير. وهاي العصافير يعني الحمد لله والشكر انه من خلال تربيتها تتكاثر وممكن انه انت تستفاد من خلال التكاثر مالتها. يعني توفر لها مكان، وهاي البيوت وفد وقافيات او هاي الترتيب، حتى شني تقدر انه تتآلف بالمكان وتتكاثر وتتزاوج هماته، انه من خلال هذا المكان اللي انت توفر لها اياه والاكل. واذا هي امنت راح يعني ما شاء الله تتكاثر وبصورة مو طبيعية من فضل الله. يعني هي عندها امكانية انه البيض مستمر وتستمر بالانتاج، وما تحتاج شيء ولا تعب، بس مجرد مكان والعلف مالتها تنوع لها. هسه انا شوف هذا تمن منطيها وخبز يابس انقع لها ودخين، بس توفر المكان. وهاي همات من ضمن المشاريع الناجحة هذه اللي انت تقدر تعمل بيها انت وداخل بيتك. يعني ما يحتاج تروح او تجي او فشي، بس مجرد توفر المكان والعصافير موجودة بكل مكان يبيعوها. فانت من خلال هذا المشروع راح تقدر انه تكاثر هاي العصافير، وممكن يصير عندك انتاج وبيع. وانا اشوفه مشروع زين حلو يعني ورخيص، ما يكلفك في شيء ولا بيه صعوبة اصلا. يعني حتى هن الحيوانات بس توفر الاكل والمي وتعوفهن، هن وحدهن يستمرن بالتكاثر وبالتزاوج، والحمد لله والشكر يصير عندك انتاج وتقدر انه انت تستفاد من خلال هذا المشروع. هسه شوفوا مثل ما شفتوا انتم، مكان شوي واسع والبيوت مالتي موجودة ومكانات يوقفون عليها، وهذا فشي حلو. والعصفور هو شكله اساسا هو حلو ومرغوب زين. وان شاء الله انا حبيت اصور لكم هذا الفيديو حتى اضيف لكم هاي المعلومة، انه مو بس الدجاج تقدر تربيه بالبيت والفسير، بس ممكن انه حتى هاي العصافير تقدر تستفاد من عندها وتربيها، وحتى هي فد شي حلو ورائع. وان شاء الله نتمنى لكم الموفقية، ولا تنسوا الاشتراك والدعم بالقناة، وان شاء الله نتواصل وياكم فيديو ثاني.